طبعا خشونة مو طبيعي حتى بالجام، كارثة. يعني السيارة متدمره. هذا واحد راش عليها صبغ من بعيد ورذاذ وصايره. يعني هسه هذه حتى اذا نغسلها ما تروح. باوع باوع باوع. هسه شو راح نسوي احنا؟ مثلا راح نجيب الفارة، نريد نغسلها. ما باوع، هاي ما تروح، باوع ما تروح. زين شنو الحل؟ هذا هماتينه، هذا اللي هنا، هذا كله رذاذ، هذا ما يروح لا بالغسل ولا بالجلف ولا بال. زين شنو الحل هسه؟ باوع، الحل انه انت تجيب هذه ال clay bar، تعال قرب على هاي، وتجيب هذا المنتج وياها. طبعا هذا يجيك وياها اصلا. احنا شو حنسوي هسه؟ باوع، نطلع العجينة مال clay bar. هاي هواي ناس تعاني. انا شكد اروح على مركز، واحد يقول لي $100، واحد يقول لي $200. خب انا اسويها بيدي. ترش عليها من هذا المنتج، رج العبوه، ترش عليها هاي الاماكن اللي بيها رذاذ، حتى لو كل السياره. حتى هسه هذا شوفه همتين نرش عليه. شلون اطلع له الرذاذ؟ باوع عليه. هاي طبعا شلون تريد انت تمطيها على ايدك، تلزمها وتمسح بهاي الطريقه، تمسح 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 لما طلع. شو تسوي؟ تجيب البخاخ، ترش وتمسح، تضغط، ضغط ومسح، ضغط ومسح بهاي الطريقه. اوي تقلبها هذه هسه. شوف الرذاذ اللي صار هنا، تقلبها للعجينه. طبعا بايدك تلزمها، حتى لو انت تمطيها عادي، تقلبها وهماتين تمسح. باوع، تعال شوف لها شلون راح تشيل هالقطعه اللي كانت هنا ايش كبرها. تمسح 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 تمسح. باوع، هذا يعني صبغ كلش عنيد. باوع، تمسح. هسه شوف، خلاص عندي صابون، ارش، هاي مي وصابون، ارش وامسح امسح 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 امسح. جيب لي الفار، اضرب ليها مي. هسه هاي okay راحت. بعد عندنا هذه هم نفس العمليه، نمسح، نرش ونمسح، نرش ونمسح، نرش ونمسح. لا ما تروح، يلا عوفها. هاي لا ما تروح، يلا عوفها. هذا شكو رذاذ عندي، ما رذاذ هنا كله يطلع. هاي شلون اريدها اني اتحكم بيها على ايدي. باوع، تعال صور لي هسه هذه. شوف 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 شو راحت. باوع باع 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 باع. رش لي مي، رش لي مي. خاط واحد هذا. ها احنا سوينا بس الفوق، كاشت ايدك، هاي الفوق كله راح. شوف هذا الرذاذ كله راح، اما هذا ما سويناه لا، هذا اللي هنا راح، هذا اللي هنا راح. زين بعد شو نريد نسوي احنا؟ باوع، اريد اسوي هذا ما سويته اللي هو عجامه. تعال صور لي هذا العجامه. شو اسوي هسه اني؟ اجيب البخاخ مالتي، باوع، ارش رشتين ثلاثة. هاي البخاخ يجي ويا ال clay bar وهماتينه بالعجينه. باوع، بكل بساطة اخوان، امسح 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 امسح. تعال رش لي مي هنا. تعال ابو عدنان، ما اريد اسوي فيديو ممل. رشه مي هذا المكان. اها، عاشت ايدك. هذا قبل وهذا بعد. خلينا نشفع عم تشوفوه. هذا احنا ما سويناه، بس سوينا هاي الصفحة. باوع، شوف هذا وهذا، نشف هذا، شوف شلون راح. وهسه نسوي السيارة كلها. هذا قبل وهذا بعد وتدللون. عندي بعد هنا هم رذاذ يم هاي كلمة الرابتر، هم هنا رذاذ. هذا انطيني نرش عليها من هذا البخاخ. يلا سوي لي، امسح على كذا. اها، روح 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 روح. هذا الرذاذ يشلع شلع اخوان. المنتج راقي جدا، ال clay bar الصلصال الاصلي هو والبخاخ النص لتر يجيك وياه. هسه راح نعطيك النتيجة النهائية. طبعا هاي كملناها، كملت ان شاء الله محمد. هاي كملناها احنا، شوي قطعنا الفيديو، كملناها، رجعنا. الفيديو 5 دقائق، 10 دقائق هواية. شوف النتيجة ما شاء الله. شوف الرذاذ اللي كان هنا راح، انسى شيء اسمه رذاذ. وهذا هماتين راح جوا الرابتر، راح نهائيا، عاشت ايدك. وهذا هم راح بالكامل. وهاي النتيجة النهائية مال رذاذ، راح نهائيا بهذا البطل. العلبة ال clay bar مع البخاخ سعره 20,000 فقط. راح نهائيا من الجام ومن ال body. وهاي النتيجة مراية صارت السيارة. والحلو انه ناعمة اخوان، صارت ناعمة، راح الخشونة راحت. موجود بالفرعين، فرع الكاظمية، فرع زيونة. طبعا زورونا من 10 بالليل، من 10 الصبح، العفو، 10 بالليل. موجودين من 10 الصبح ل 10 بالليل يوميا. حياكم الله. كل المنتجات داخل ال showroom اصلية يا اخوان، ما عندنا شيء عادي نهائيا. كلها ماركات اوروبيه، المانيه، ايطالية، امريكية، كوريه. كل المنتجات الاصلية تلقاها هنا داخل متجر تشادر الاصلي.